السلام عليكم ورحمة الله. أسعد الله أوقاتكم جميعا بكل خير. الحقيقة يا جماعة هسه بتقولوا كل يوم هذا بيطلع لنا بسلافة. بدي أشارك معكم هالظاهرة الحيوانية الرائعة، ألا وهي لفت انتباهي الآن رف من الإوز الكندي نزل هون بجنبي. فكما تلاحظون هون في هذا الحقل اللي كان مزروع بالقمح، كما تشاهدون يعني زعيم الرف يراقب، وبقية أعضاء الرف يأكلون بسلام وسكينة، ويعني سبحان الله، وما من دابة في الأرض ولا طير يطير بجناحين إلا أمم أمثالكم. بس للأسف الشديد سبحان الله، حتى إحنا يعني خرجنا عن الغريزة الإنسانية والفطرة الربانية اللي ربنا خلقها. يعني إحنا عندنا الشعب يكدح ويدفع الضرائب والمسقفات وإلى آخره، حتى الزعيم يترفع ويعيش حياة رفاهية وبذخ في أمريكا. وكما سمعت قبل فترة يعني حتى يعني يقال بأنه الملكة لا زالت في أمريكا لتجهيز القصر، قصر بقيمة 200 مليون دولار. طلعوا شوفوا، للأسف يعني الزوم اللي عندي هون مش قادر الآن إذا شايفين زعيم القطيع هيو، طبعا هم يتبادلوا هذا الشيء. بالأول كان اللي في أقصى اليسار هو اللي يراقب، والآن الأقصى اليمين كما تلاحظون. يعني شيء رائع جدا، يعني بيعطي يعلم الإنسان أشياء كثيرة. طبعا الإنسان تعلم أشياء كثيرة من الطير، من ضمنها النحل، في موضوع في تكنولوجيا الدهانات تعلموا منه أشياء كثيرة. وحتى النمل، مهندسي الاتصالات والباحثين كثير تعلموا في إيجاد طرق وصل الشبكات بأقل أقل مسافة ممكن. هذه طبعا تعلموها من النمل. وسبحان الله حتى يعني في القرآن يعني قابيل تعلم كيف يدفن أخوه اللي قتله من الغراب. ولكن للأسف الشديد شوفوا، يعني في مجال الحكم لم نتعلم من الحيوانات. يعني الملك في 2016 زاد من صلاحياته الدستورية على أساس إنه مشان مبدأ فصل السلطات. يعني كيف مبدأ فصل السلطات وانت السلطات كلها بيدك؟ وين فصلتها يا أخي؟ يا أخي يعني الأردن للأسف الشديد الوضع يعني مزري للغاية. لم نتعلم حتى من الحيوانات. يعني سيدنا موسى قال طلب من ربنا أن يشرك أخوه في الملك وفي الرسالة حتى يسهل عملية، لأنه حمل ثقيل هذا، مش وهو سبحان الله يعني جمع السلطات كلها في يده، وما من أحد يستشعر رغبة في التغيير في ذلك. طلعوا كيف زعيم الرف يتبادلون طبعا الحراسة. تحياتي أخ عتوم، أهلا أخي سامر، أهلا دكتور محمد نظامي، هلا سليمان زيود، حياك الله يا أخي. على عجارمة، هلا والله. أبو عمر، يا ميت مرحبا.
شوفوا هلا الآن تقلت الحراسة لأقصى اليسار، ظاهرة يعني يا ريت إنه الإنسان يتعلم هلا. يعني أصبح الآن في النص يتبادلون الحراسة بشكل يعني آه، في وعي من المسؤولية وتبادل المهام وتبادل القيادة. يعني يا ريت جماعتنا يتعلموا من الحيوانات والطيور هذه الصفات الجميلة، صفات تبادل المهام ومن أجل المصلحة العامة وليس من أجل زمرة قليلة. يعني الملك وزبانيته مجد الياسين يعني شوفوا الشعب يا حرام كله يدفع الضرائب والمسقفات والمخالفات والجمارك. يعني هون تلاقي السيارة ثمنها تقريبا 4000 يورو تباع في الأردن، أو يجب أن يدفع عليها جمرك تقريبا 3 أضعافها. يعني لمن تذهب هذه؟ وين الخدمات التي تقدم للشعب من وراء هذه الأموال الطائلة التي تدفع من عرق وجبين الشعب الكادح الحارس لهذه الزمرة الفاسدة؟ نعم. أهلا أخي محمد زيادنة، المحامي محمد عبيدات، حياك الله يا صديقي، يسعدك. أهلا الرواشدة، أهلا وسهلا. نعم، يعني هذا مشهد حي للطيور التي للأسف لم نتعلم منها شيئا. نعم، وبجوز أكثر من 3 أضعافها كمان. جماعة الأمراء هذول اللي أنا بسميهم زي ذكورة النحل، هذول اللي قاعدين اللي واحدهم بجوز مش مخلص مش عارف محوش بجوز بكل توجيهي، سياراتهم فارهة رياضية، لا بدفعوا جمارك ولا بدفعوا شيء، وحتى بنزينهم كمان على حساب الشعب. يا جماعة يجب أن يكون هنالك تغيير كما ذكرت، وبدناش نلعب معاهم. إحنا لازم نقرر، يجب أن نكون نحن الفاعلين في هذه اللعبة التي تفرض علينا، والمفروض أنه إحنا نديرها كشعب. يجب أن يأخذ زمام الأمور بعد تكشف الكثير من الأوراق والكثير من الخيانات والفساد.